السلام عليكم الزفلاون، مرحبا بكم خاوتي خياتي، على سلامتكم، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. كوم دابيتود معكم سامازيغ باش نحكيو اليوم على لي جو كالعاده. بون اليوم سبيسيالمون جاي نحكيو على لي جو فيفري اوفير بار اكس بوكس جولد. على بالكم راح كل شهر اكس بوكس يمد لنا لي جو غراتوي، من داك زوج من داك ربعه، مي صافي لونطون هو راه يبدل لي 4 جو. بون جينا نحكيو على لي جو هادو اللي مدهم، و يا دو بيبيت بزاف شابين في هاد لو موا تاع فيفري. دوكا ناتاكيهم اون ايماج نشوفوهم كاع كيف ونهضروا عليهم ومن بعد. هيا سي بارتي ليتس جو. En 1998, l'équipe تاع لي فورس سبيسيال نبعثت لراكون سيتي باش يشوفوا اون سيري دو مورتر ان بو بيزار. شغل تلفت لهم شويه الحاله اكزاكتومون باش يعرفوا واش كاين واش ما كاش. غير لحقوا ليكيب تاع لي فورس سبيسيال اتاكاهم جروب تاع كلاب. الوغ من الخلعه اكتيفاو جراو نلقاو مانوار قدامهم دخلوا فيه. مي الغلطه الكبيره اللي داروها كي جابوها داخلو، ما نحكي لكمش واش لقاو لداخل. باينه بلي الليله اللي جوزوها داخل هذاك المانوار سي لا نوي لا بلو افرويابل اللي جوزوها في حياتهم داخل المانوار هذاك. سي انكرويبل واش صرا لهم تما. ديكوفريو ليستوار تاع جيل فالونتاين وكريس ريدفيلد اللي حابين غير كيفاش يسلكوا من هذا الدار وهذا المانوار اللي يحوس غير كيفاش يقتلهم. هاد ريزنت ايفل سي اون تري بون ريماستوريزاسيون، سي اون ريفيرونس تاع لي زاني 90 انتر غيمي مع سايلنت هيل بيان سور. اللي يحب يتاستي لو جو، يحب الخلايا تاع امبريلا كوربوريشن يضربها بتشبيكه لداخل، راك رايح ما تفهم والو. هاد لو تيتر ماشي تاع كامل الناس، مي او موا يفو ليسيي خطره في حياتك باش نديرو ان اوماج لي 25 دو لا ساغا دو ريزنت ايفيل. لو جو راهو ديسپونيبل في الجيم ويز جولد من 15 حتى 28 فيفري. دوزيام جو تاع الجيم ويز جولد سي اوندارا. C'est un jeu de plateforme 2D de type Metroidvania معمر بلي كرياتور ميستيك. راكو رايحين تعانيو مع الجاذبية، من البلافون للأرض للحيوط. سي ان ديفي. ديكوفريو لي ميستير اي لي سكري دو موند دو سيل مع كاع لي بيرسوناج لي كاين باش تعاون دوندارا افواغ بوكو دو بويسونس باش تسلك مع هاد الموند لي ان بو بيزار، مع لي زينمي اللي يحبوا يغارديو لو موند هذا تحت يديهم. يعطينا 3 نوفيل زون ا اكسبلوري فوق لو تيتر اوريجينال، ان نوفو بوس، دي نوفو بوفوار et un autre système de jeu. De nouvelles ambiances musicales, une fin secrète et plusieurs d'autres choses. Bref, il a تحبوا les titres à la direction artistique rétro, ultra dynamique et les phases de gameplay stylées. هاد التيتر ندار ليكم. Dondara Trials of Fear Edition est disponible في Game with Gold du 15 février au 16 mars. La grande surprise du 1er février au 28 février هي l'intégration تاع Gears 5. هاد الجو نورمالمون ما يستاهلش كامل نبريزونتيوه باسكو يريح لو ميور دو لا ساغا دي Gears. مع الجيرة اللي خلات لهم شويه روبو في لونيفير تاع جيرز اوف وار، كات دياز حبت تعرف شويه زياده على لي رولاسيون ولا العلاقات اللي كاين مع لينمي ديالها. الوغ ديكوفرات لا فري موناس كي بيز سور سيرا. لي نوفوتي دو لا كومبان راح تخليكم ديكوفريو لي بارتي ومنهم اورد اي فويت اللي حيتلعبوا تاني اون كوبيراسيون جوسكا 3 بيرسون اي اون لين اوسي. Gears 5 a eu plusieurs améliorations concernant les Xbox Series X et S. Les temps de chargement réduits, les 120 FPS, le mode bataille multijoueur et des fréquences d'affichage variables. تقدروا تاني تبروفيتيو من 4K HDR Ultra في la Xbox Series X. Bref, que demander de plus? Alors, quant au gars Farhanin qui Bethesda lance le nouveau Indiana Jones. Le Game with Gold, il nous a offert Indiana Jones et le tombeau de l'empereur. C'est le titre de la première Xbox rétro-compatible de la Xbox One et la Xbox Series S et X. Alors, Indy عطاو له واحد المهمة من عند واحد الشينوي اللي هو مارشال كاي باش يريكيبيري
كور دو دراغون سي اون ريليك اللي تخليك تحكم في روح الانسان اللي راهي مخبيه في لا ريجيون تاع كزيان داخل طومبو تاع لومبرور كين اللي لازم ينقاها قبل ما ينقاوها لي نازي اللي حبوا يدومينيو بها كامل لي زيسبري دو لومانيتي باش يديروهم خدامين عندهم. ان سيناريو دين دو لا ساغا دي فيلم اللي رايح يخليكم تعمقوا في هاد لافونتور تاع انديانا جونز اي لو طومبو دو لومبرور. Il sera disponible du 1er au 15 février. dernier titre اللي حيكون disponible في الجيم ويز جولد du mois de février اللي هو Lost Planet 2 du 16 au 28 février. نعاودو نديكوفريو هاد التيتر اللي خرج في اكس بوكس 360. سي ان اوبوس اللي تباع 2,7 مليون ديكزامبلار à travers le monde. أكثر من 10 سنين جازو على لي زيفينمون تاع البريمير ايبيزود Lost Planet 2 يعاود يولي البوان ديبار. يعاودو يوليو لو موند تروبلي d'ODM 3 وين لا لوت دايره حاله على جال لا تيرمو انرجي في لي 4 كوين دو جلوب. En plus, la nouvelle campagne تخلينا نلعبو à 4 en coopération. Lost Planet 2 دالنا un nouveau système de customisation des personnages, un nouvel arsenal تاع سلاح وشويه وحوش inédits اللي ما شفناهمش في l'ancien. Ce qui est bien, les nouvelles batailles en ligne sont de retour, des nouvelles cartes, des nouveaux modes et un peu plus qui peuvent y aller jusqu'à 16 joueurs. باش تلقى les jeux Game with Gold راح ل 1000 jeux et applications, bibliothèque complète, jeux du Gold راكو رايحين نلقاهم كامل هنايا. ان كونساي تيليشارجيهم قبل ما تخلص لا دات باسكو دو مومون تخلص لا دات ماكوش رايحين كاع تزيدو تلقاو هاد لي جو. فوالا رانا شفنا دركا لي جو. ماذا بيكم ديروا لنا سور لي كومونتير واش من جو اللي عجبوكم ولا لي دو اللي عجبوكم ولا لو جو اللي عجبكم ولا هضروا عليهم كومونتيو شويه عليهم. فوتر افي يعجبني تاني ماذا بيا نشوفوا لي زافي تاع اللي راهم يتبعوا فيا وكامل. Je voulais تاني faire un petit remerciement à tous les abonnés تاوعي اللي راهم يتبعوا فيا اللي راهم ينكوراجيو فيا اللي راهم يبارطاجيو تاني واللي راهم يديروا جام. ميرسي بوكو يكثر خيركم ان شاء الله نزيدو نربحو بليس دو كوميونيتي معاكم. يمتي ديكاس تاني لحبيبي تيتو لزوج ولادو اللي هو اغيلاس واماياس يكبروا في عزك ان شاء الله الله يبارك و تري بيانتو ان شاء الله. تشاو لي زامي.